من جديد ديربي القاهرة بين الأهلي والزمالك على استاد القاهرة الدولي يوم السبت الجاي يا معلم. يا ساتر يا ساتر يا نهار خطيرة خطير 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 عرضية هوبا. هذا اللقاء نهائي كاس مصر. عبد الواحد من جديد لسه عماد متعب، فرصه كبيره هوبا التعادل. نعم عرضيه لمصطفى محمد، هي الكرة مصطفى استلم، مصطفى يا ولد يا ولد يا ولد يا الكرة بالراس، القاضية ممكن شاط الكرة. ولكن شتان الفارق بقى بين وضع الفريقين دلوقتي، فريق اون فاير وشغال بشكل كويس جدا، وفريق تخبطات واداء مهزوز وكل حاجه ماشيه معاه بالعكس. ولكن من غير مقدمات كتير يلا بينا على الحلقه. بس قبل ما نخش الحلقه لايكك اللذيذ وسبسكرايب كده عشان يوصلك كل جديد، وبرضه دعما منك يعني. فبس كده يا معلم يلا بينا نبدا. خلينا نبتدي كده يا صاحبي بحاجة أو حاجتين أفكرك بماتشين مهمين جدا، وتقريبا الظروف متشابهة فيهم بالظروف بتاعت الماتش بتاع يوم السبت الجاي، وهي إن في توقعات رايحة لفريق عن فريق تاني. طب إيه هما الماتشين اللي أنا عايز أفكرك بيهم؟ ماتش من بعيد وماتش من لسه خلصان بقاله كام شهر من قريب يعني. نبدأ من البعيد وهو ماتش نهائي القرن. فاكر يا عزيز زملكاوي ويا عزيزي الاهلاوي برضه، فاكر كل التوقعات رايحه ان الزمالك هو الافوق، الزمالك هو الافضل، الزمالك هو اللي ليه الافضليه، غيابات الاهلي هي اللي هتاثر عليه بشكل اكبر من الزمالك، زائد طبعا كتيبه الزمالك اللي كانت داخله الماتش، عندك ابو جبل، عندك زيزو، طارق حامد، فرجاني ساسي، شيكابالا، اشرف بن شرقي، مصطفى محمد. شوف الاسامي دي كلها كانت داخله اساسي في الماتش. فانت ضيف على كده بقى التوقعات، كل التوقعات رايحه بتقول لك 60-40 للزمالك، 70-30 للزمالك. لا يا عم ما تافورش، انزل شويه. كل الحاجات دي ما تنفعش. انت بتتوقع نهائي دوري ابطال افريقيا، نهائي القرن، اهلي وزمالك، بتتوقع 60-40 70-30 عادي كده؟ لان الماتشات دي يا صاحبي ما ينفعش تقول فيها التوقعات دي. ماتش قمه اهلي وزمالك مفيش اي مقياس ليه. انت نازل الماتش اليوم بيومه، انت لو فايق هتأدي، مش فايق ولا اي حاجه. يعني انت قبل الماتش مكسر الدنيا، جيت في الماتش مش يومك، خلاص شكرا انسى. والعكس صحيح، انت قبل الماتش مش بتقدم اداء كويس، تيجي في الماتش انت بتقدم كريستيانو رونالدو بيلعب يا عم. فهي ملهاش مقاييس. ننقل للماتش القريب وهو اللي من كام شهر ده، السوبر الافريقي، وكان نفس الكلام اللي حصل بس بقى للعكس. الاهلي كل التوقعات رايحه الاهلي هو اللي هيكسب، الاهلي هو الافوق، الاهلي هو اللي ليه الافضليه. يعني الاهلي كسب من قبل ما ينزل الملعب، وكانت ايه النتيجه؟ الاهلي خسر. فالحاجات دي كلها ملهاش توقعات، انت نازل اليوم بيومه. لعيبه الاهلي ما كانتش في يومها بالمره، لعيبه الزمالك كانت نازله شده ونازله بتقدم احسن اداء عندها. فكده يعني ده كان حاجه بس عايز افكرك بيها، واقول لك ان برده مفيش مقاييس لماتش القمه. زي الماتش اللي جاي يوم السبت، انت عندك كل التوقعات برضه تقول لك الاهلي هو الافوق، الاهلي هو اللي ماشي بشكل كويس، الزمالك تخبطات، تغيير مدير فني، الحاجات دي كلها. كل ده ينحصر في جمله واحده، ان الماتش اللي جاي توقعاته 50 للاهلي 50 للزمالك. نخش على فقره تانية وهي فقره وضع الفريقين دلوقتي. وضع النادي الاهلي دلوقتي اللي داخل الماتش باستقرار واضح، معنويات في السماء، فورمه مرعبه للعيبه ما شاء الله طبعا، واهمهم طبعا امام عاشور والمهاجم السلوفيني جراديشار. ده غير طبعا التدعيمات اللي لسه ما لعبتش طبعا زي اشرف بن شرقي، ده غير ان مصطفى العش هيرجع تاني في الدفاع طبعا، غير مشاركه احمد رضا اللاعب كويس جدا، الباصات السهله، اللعب اللي قدام، يعني حاجه جميله جدا. ده غير بقى محمود تريزيجيه، بس طبعا ده هينضم للاهلي من كاس العالم للانديه. في حاجه كمان مهمه للاهلي وهي عوده وسام ابو علي، وعوده كمان اشرف داري، الاثنين رجعوا من الاصابه، واحتماليه وجود علي معلول في قائمه ماتش الزمالك. يعني على الورق الاهلي فنيا بدنيا ذهنيا الاهلي اجهز من الزمالك، والزمالك اصلا في وضع لا يحسد عليه تماما. خش على مفاتيح لعب النادي الاهلي، اهم طبعا عنصر من عناصر النادي الاهلي دلوقتي هو امام عاشور. امام عاشور اللي بيقدم موسم قوي جدا من بدايته، الراجل كل ماتش لازم بيسجل اهداف
اهداف، بيجيب مساهمات ما شاء الله، هو هداف الدوري ما شاء الله عليك يا امام والله. كمان حل فردي قوي جدا في نص الملعب، ساعات بيتطرف وبيخش وبيخترق لعيب وبيشوط كمان، يعني ما شاء الله. عنصر تاني هو جراديشار اللي عندك مميزات قويه جدا ليه، ان هو محطه كويسه، بيباصي كويس، ده غير طبعا ان هو بيفنش كويس، لكن هو عنده تحركات خطيره جدا وبره البوكس كمان مش في البوكس. الراجل بيتحرك بره البوكس، بيفتح مساحات للي جايين من ورا زي امام عاشور، وده شفناه طبعا في ماتش بتروجيت وشفناه طبعا في ماتش الاسماعيلي بس على فترات. ده غير كمان ان الجراديشار ذكي جدا، بيعرف يلبس المدافع اللي قدامه تلبيسه ممتازه، يعني بيحط جسمه بشكل كويس، بيلتحم، فمهاجم قوي جدا، وده اضافه قويه جدا، وكمان هيكون عنصر مهم جدا في ماتش القمه. عنصر كمان من عناصر الاهلي هو حسين الشحات. حسين الشحات على الرغم ممكن تقول مثلا ساعات بيبقى في ماتشات مختفي فيها، الا ان حسين الشحات دايما بتلاقيه في اي ماتش حتى لو هو مش كويس بتلاقيه بيعمل لك حاجه، يعني بيجيب جون، بيعمل اسيستين مثلا، اسيست، باص مفتاحي، يكسر لك خط. وطبعا شفناها في ماتشات كتير للموسم ده لحسين الشحات، يعني عندك في ماتش الاسماعيلي اقرب حاجه جايب جون، وفي كمان عامل ثرو حلو جدا لجراديشار، اللي تقريبا ده اللي جاب منه ضربه الجزاء لو انا فاكر صح يعني. ده غير كمان لو هيلعب عرضيه للمهاجم اللي في البوكس، سواء بقى كان وسام ابو علي او جراديشار. اخر واحد عايز اتكلم عليه واديله حقه على المستوى اللي هو بيقدمه من ساعه ما ابتدى يلعب هو كريم الدبيس. كريم الدبيس اللي من ساعه ما ابتدى يلعب وهو بيقدم اداء قوي جدا، بيقدم اداء يعني ما شاء الله والله. بيقول لجماهير الاهلي اطمنوا الحته الشمال دي في امان، ما تخافوش، ما شاء الله، سرعه، مهارات، عرضيات، يعني هو من اهم مفاتيح اللعب لما بيلعب. واحد كمان برضو عايز اديله حقه هو محمد عبد الله. محمد عبد الله الناشئ او ما فيش ناشئ بقى، ما فيش حاجه اسمها ناشئ، اللعيب ده لعيب يعني ما شاء الله خامه ممتازه جدا، ولما بياخد فرص بيقدم مستوى كويس، واتمنى ان هو يفضل ياخد فرص عشان مستواه يعلى اكتر مع الماتشات. لعيب بيروح للمدافع ما بيخافش، بيرقص، وشفنا طبعا عامل اسيستين وكي باص وبري اسيست في ماتش الاسماعيلي، يعني داخل ب3 مساهمات في ماتش الاسماعيلي، فما شاء الله عليك يا محمد عبد الله، استمر على الاداء ده، هتكون اضافه قويه للاهلي وفي المستقبل كمان ان شاء الله، وهتنضم للمنتخب. نقفل صفحه الاهلي نخش على صفحه الزمالك. الزمالك اللي داخل الماتش الجاي قدام الاهلي، وهو مش الزمالك اللي احنا عارفينه، او مش الزمالك اللي كان قدام الاهلي في السوبر المصري او السوبر الافريقي. عوامل كتيره ادت لشكل الزمالك اللي شايفينه دلوقتي. عندك تخبطات على المستوى الاداري بره الملعب، وفي زيها جوه الملعب تخبطات على المستوى الفني من حيث الاداء، وكمان على نتائج الفريق، ده غير الاصابات، ده غير طبعا رحيل جوزو جوميز واللي جه بعديه كريستيان جروس، واللي ما لحقش يعمل حاجه وهوبا مشي، وتعيين البرتغالي بيسيرو. فانت الزمالك يعني الدنيا بايظه معاه وماشيه معاه بالعكس تماما، لعيبه مش في حالتها، لعيبه بتقدم اداء يعني في تعالي شويه، لعيبه ماتش حلو ماتش وحش، مشاركه عدم من اللاعبين الناشئين، الدنيا ماشيه بالعكس تماما. ابرز لاعب في الزمالك ولما بيغيب الزمالك بيقع، ما بيقدرش يخترق، ما بيقدرش يتحرك لقدام، هو عبد الله السعيد. عبد الله السعيد وما شاء الله في السن ده وهو بيقدم مستوى قوي جدا، وهو حرفيا روح الزمالك. انت عندك الماتشات اللي بيغيب فيها عبد الله السعيد عن الزمالك ما بيبقاش موجود، الزمالك ما بيقدرش يخترق، الزمالك ما بيبقاش عنده حلول، في ظل طبعا مستوى زيزو المتراجع، مصطفى الشلبي اداء مره حلو ومره وحش، غياب ناصر ماهر، يعني الدنيا مقفله جدا. عبد الله السعيد اللي وجوده بيدي حلول، ودايما حتى وهو لو لعب لاخر الماتش هتلاقيه بيدي. ابرز مثال على الكلام ده ماتش بتروجيت، اللي عندك الجون دخل في الزمالك في الدقيقه حاجه و90، وعلى طول في السنتره عبد الله السعيد يلعب كوره طويله تعدي من المدافع يستلمها ناصر منسي وبتخدمه وبتخش جول. ده غير كمان شفنا عبد الله سعيد في ماتش بتروجيت بيلعب رقم 6، في وقت من الاوقات بينزل هو رقم 6 بيطلع الفريق بالكوره، في ظل ان اللعيبه الثانيه مش قادره تخرج الزمالك بالكوره، ما فيش اي مساندات من الوينجات، ما بينزلوش يخرجوا الكوره، ما فيش اي حاجه. يعني هتقولي ده العنصر الوحيد اللي في الزمالك، اقول لك الصراحه عبد الله سعيد هو اهم عنصر في الزمالك دلوقتي. طيب يا سيدي ايه تاني عن الزمالك؟ طبعا مش هقول لك الازمات الماديه للفريق وازمه تجديد عقود اللعيبه والحاجات دي كلها، وطبعا ابرزهم هو زيزو. فوضع الزمالك الحالي مقارنه بوضع الاهلي الحالي فهو مش مبشر، ولكن هرجع واقول لك مش مقياس، الماتش حسب حاله الفريق او حاله الفريقين في الماتش. الزمالك جايب صفقات زي احمد الجفالي التونسي، وفي مدافع مغربي اسمه عبد الله مصدق، اعتقد دول لعيبه كويسه ممكن يفيدوا الزمالك على المستوى الفتره اللي جايه،
مش مستوى الماتش الاهلي بس. فبس كده يا صديقي العزيز، دي كانت ابرز الحاجات عن الفريقين. نادي الزمالك هيبقى داخل الماتش ده عايز يأمن على المنافسه بتاعته في الدوري، وكل لعيب عايز يثبت نفسه للمدير الفني الجديد. النادي الاهلي عايز يكمل في سباق الدوري، عايز يرجع للصداره تاني، عايز يكمل في سلسله الانتصارات اللي مستمره. فكل فريق ليه اهدافه الخاصه في الماتش ده. فبس كده يا صديقي العزيز، اتمنى ما اكونش طولت عليك يعني، واتمنى اكون فدتك على قد ما اقدر بالفيديو ده. فما تنساش كده وانت خارج من الفيديو تدوس لايك وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. فبس كده كان معاكم احمد خالد. فبس كده يا صديقي العزيز، نشوفكم الفيديوهات الجايه. سلام.